الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة المقرة بالذنب والخطايا بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون، لقد أظلنا شهر رمضان المبارك، شهر الخير والبركات، شهر تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، شهر جعله الله ميدانا للمنافسات في الطاعات، وموسما لمضاعفة الحسنات، ومغفرة للسيئات، والعتق من النيران. إخوة الإيمان، يأتي رمضان ليعلمنا التكاتف والتعاون، فكما نتعاون على الصيام والقيام يجب أن نتعاون على البر والتقوى، ونمد يد العون للمحتاجين. فكم من فقير ينتظر إحساننا، وكم من مسكين يترقب صدقاتنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أن لا ينقص من أجر الصائم شيء. ويعلمنا رمضان التعاطف والرحمة، إذ بالصيام نشعر بحاجة الفقراء ونحس بجوعهم، فنتحرك القلوب للصدقة والعطاء. ونتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. عباد الله، كما أن رمضان شهر العبادة، فهو أيضا شهر الاجتهاد في العمل، فليس الصيام دعوة للكسل والخمول، بل كان سلفنا الصالح يجتهدون في أعمالهم الدنيوية كما يجتهدون في العبادة. فهذا النبي صلى الله عليه وسلم كان يقود المعارك في رمضان، وأصحابه كانوا يفتحون البلدان في هذا الشهر العظيم. فعلينا أن نخلص في أعمالنا ونتقن وظائفنا، ونجعل من رمضان انطلاقات للتفوق والنجاح. أيها المسلمون، ومن أعظم ما نحرص عليه في رمضان إعمار بيوت الله، فالمساجد تنادي أهلها، والمسلم الحق هو من يجعلها جزءا من حياته. قال صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا أو راح. فلنحرص على أداء الصلوات فيها، والمشاركة في صلاة التراويح، والدعوة إلى الخير، وتفطير الصائمين فيها، لتكون عامرة بذكر الله. نسأل الله أن يبلغنا رمضان ويعيننا على صيامه وقيامه، ويجعلنا من عتقائه من النار، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد كبجمتوتا صلاة غير جمعة دكتنون دمت كيسانو إذا كما بيكمو كتبان كينيا هرّا واي والغرغارو أكسما وجي إبادة رتي هرماتو مسجد جراتشسو جرورتي تيهفا وأنكم سدين رمضان والقبطو يرو هنداو كانو جنو تهي والغرغار سيرومو هنداو كان اتفوفو تهي أكسما مسجد جراتشسو جزمو هندا كان جراتو تهي أكسما إبادة في وجيدهم فا دنيا رتيس ججباتون جزمو هندا كجرو تهي رمضان كيسمو درنتي إمو قبمالي إيفمو كان إنكم نتاو سيادة چيسو إيين درسو صدا ربنو فكنو صداسا أرغتون آمسا ورد دراني تيفي وراماتي برب الآمير ومن توتا دراني تيفي نصدا دايتو دامي ربين ومن توتا نبي محمدي وردفتوتا ثاني تيفي نصدا دايتو دامي صدا إسا أنافس سنيفيس ربنو فكن إيقا رمضاني مدرسة رمضاني كوليجي رمضاني منا قدسة إلماني قفتون ثاني ورما الريبا سكنا وايد برسي أنا دبلتيت وقنا ما انكبو أبتامي في يسان كبو دانيا في حواس أندماو رمضاني لينجي سبته نما رمضاني لينجي سي رمضان الرافع يدمي ربنا هاتاسس أكما صوم الرت والغرغارو أبي سارتس والغرغارو أمة خين خيري غرغدا رمضان لكم فراتير في كيسما غدان كم فراتير كيسما غدا يرو جنو كيسما كنا سمچو نمني كيسما علم نما كبجون أكما ديركما تاي كيسما رب برارك كبجون مو ديركما چالو دجركه إيادينا والله رمضان رزقي فراتير مرفا كيسما ميسا في كرسي سنرا يغچو دفو يوكامو باسر كيفو دفو ميت رمضان ني ايين رزقيس كنمسا وان ربي سكيسا كاي فدير فدته دفا اشكيني سكسما ليلة القدر كيسا جرا كين وغا كيسا يرو ربي مرتي غرغدا كيسا مرتيسو انما وركو دنيا ديسي بلسما إيوما دنيا قفديسي بلسما إسا آخرة إبدر راقرة جنتات دربون اللي رمضان كيسا مرتاجرة كي غرا قدنا في بركات تيجينو ربنا فتاسس أكسما والغرغارون برباچي سادا نوچ نمني غرين كقبينيا قبو كفتري قبو جرا كسهوري قبو جرا نمني غرين يو كانسرا أولي ملي ومتفترو كنين كم نتجرا كنمو مال تاودا قبنا رسول الله وانتو كنو يمني جران عليه الصلاة والسلام أكنوتي أوفي سوما برا نمني خدان دندي نما خدان فتر سيسي قبان سوم نيني سوما خدا توكو قباتا يچودا أوفي فيني سومي أكسيوني نما براتس ني قباتا كنا بيرغما مال جدا من فطر سائما نمني نما سومنان أولچه فتر سيسي فرسيسي ومدن دورت من دايو كان سوابا نما سوما أولي أرغتا نمچي سوما أولي يسا سن رأي رفامي دوري ساكن نما موميتي جدن جري لمانو والكتا كانوا ربي كنا في رحمة ساكيسا كوني غمچو قد دوان تيف نما ميكم فتر سيسا أمو مرات كارور فدا يچو ربي نوها غرغار ايين رمضاني وانو برسيسو دفه مدرسة ada jenera nama fayyaan qabne kan amatu dande jiraachuun dandeenyesan nutis gaafa sooma dadhabne akka tokko gatan tarru warri dhukkubsataa soomaa jiranuu fi ka kanaan dura amata guutuu dhukkubsataa turan akkam ta'an jechuun nutti dhaga'ama takkaa namni beela hin beekne gaafa beellitti dhaga'ame rakkataan lakkaa waggaa guutuu akkana beelaa ture jechuun itti dhaga'ama jira keenya nama guyyaatti lama nyaachuuf qarraa qabu jira ka tokkitti qofa nyaatu jira kan immoo maksasii fi shaayee bunnaa dhumatu jedhamu shaayee bunnaa kana jala
قرصي بناني جدم تريجر تيموكم كافيرو رئيس ما واكيكي ويجلا نفتيبر سدي أبرتي مجاولو غابة ساعتين جاء تربقه ساعتين بسادر ببيل تنقاما لكا يين الله كينيا كان كزيت ديبوتا في بيلا وغاغوتو ترنجتو تنقاما غابة سنا نوتيس ربي نيمانوتي ولا يادنه إيه سيادتو أكا قبل نبرسيسو تفجركين كان رسول الله عليه الصلاة والسلام نمك أوفان بلو كولان سا أقبو بلو إنما ننجد أنجركين إرو كان كيسا نوتي رمضاني نويف غمچو تهي والله كينياف قدتهم قبو واندن دينيون رمضان كان كيسا نما غرغارون برباچي سارا فكيم مؤمنات رحمة ولي غوچو كيستي والغرغارو كيستي أكا قامة توكو تجرى الرسول صلى الله عليه وسلم قامني توكو حتى قام دبا سديف جاتمي وي قبا نمني أنا ملي أني دبا سديف جاتما ولين قبا بيكا قام سي ترفي سنة غزيلا لا وي مودته والله أنا أكنا ركبنا بيكا ترفي وني جدا منجرو ولي قلا جرى وني هدى قبو هدى قبو هندي نمت أقام وانتي أمتكي أكسنت فكيس الرسول صلى الله عليه وسلم ركوم مسلمة مؤمنة ست أقام قبا نمني دمبي مؤمنة إسياتي سن الرائم تجرى الرسول صلى الله عليه وسلم أكما صومو الرت إمنو رمضان كيس مسجد جراتي سورتس كرور فتشو في إمم برباتي سالا هرّا مسجد جراتي سويتشون مسجد معلمة of كيس هكذا حسيا ومعنويا يعني ماديا ومعنويا زائرة كانت أكاول الركاوم ألمي ديبون من تابيت تبتون أرجيسون يعني وان زائرة كان إجار سبر باتشون لقوتشون ومربين وإياميرا في بيوت أذن الله أن يرفع ويذكر فيها اسمه جتشون منا construction إنسا والخي جارمو أبو جتشون ربي إيامي تقمال مسجد وانته أكما مو قبا كان إجارو إبادة راني سنو مسجد جراتشون برباتشون كرورة تبافتشون برباتشون سلفون رسول ربي عليه الصلاة والسلام أنقذه إرجما ربي لولا بدري مال كيسا جيسان سوما كيسا جيسان لولتو هجنات ورن سوما كيسا رسول مالش ريتي تتتني فوتا تتتني جي رفيتي تون كبر رمضاني خلقين بيلا هادوكسو سوسي هادوك فتون بينو كتكا فوتا قويا وفتي شريتي وفتين بينه فولا في قامس هادوكسي مرمرتي جيسا ولا أمة الإسلام كانت تون كبنو ديري كانن توري لولا هوغانتي ديري رسول الله عليه الصلاة والسلام إسان قفامتي والربود ساني دفن براسان كيسة تغموجي بيا عرباسان كيسة سنويو بيا كلين سافي غاديسا كابو كان كيسة نتغفلات آفي رفيتي أنغويا دبرسون كابنو مال تورا كام نغارو أكا أدونيس نمينة ركونيس نمينة رسول الله عليه الصلاة والسلام اللهم اجعل في بكور أمتي بركة جدا غنمي أمتا كوتي كيسا يا ربي بركة كاي جدا أكا سوري نياتنين سبي سقدنين واتقو هجي همنا اللي تاتو نمني هجتو واندن دو هجتشون برباچسان جي أتوكون كان كيساتي ميسومني دنياتيس أبچون قبو كان آخراتيس أبچون قبو نتي لمانو يو هجتشو قبنا وانتي كيسا وري ألافتناني سن الرجرو من مريد إما إسلاما صدر كانجرتان هندنو يرون نتي حواسة تجاجلو أما يرو حواسني غرا عبادات أسديبيو شيطان الراهد مجركين ولان جنة بنامو نمني فدي وخيري هجتشو قبو كان كيساتي حمدن دينين أمتا فريقيتشا تاني حواسا كينيا تجاجلون برباچي ساراني سني دام لما استاو سايل رمضان متوال انجداو تلقو انجدا بزو نغر يازو بزو باكيجوچن رزقو ايزوال اشكم رزقم بوستو يازو الله يوفقن رمضان متوال እንኳን በሰላም አላህ አደረሰን አደረሳችሁ ይላችኋለሁ ረመዳን ኮሌጅ ነው መማሪያ ነው ብዙ ነገር እንማራለን ነፍስያችን ይዘን ራብ ላይ ችግር ላይ እንድትጋፈጥና ይሄ ችግር ይሄ ራብ ከዚህ በፊት የኛ ወገን ላይ ዘመድ ላይ ምስኪኖች ላይ እንዳለ ሲሰማን እኛም ለምስኪኖች እንድናዝን ነው ይሄንን ያስተምረናል ኢንሻአላህ ረመዳን ውስጥ መተጋገዝ አለብን
ያለው ሰው የሌለውን መርዳት አለበት ትንሽም ቢሆን ትልቅ እዛኔ ነው ያንተ ጾም እጥፍ የሚሆንልህ አዎ ረመዳን ውስጥ የሚሰራ ኸይራቶች አንድ ኸይር ሱና የሚሰራው የሌላው ጊዜ እንደ ዋጅብ ነው የሚቆጠረው አሉ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አንድ ዋጅብ ሲሰራው ደግሞ እጥፍ ድርብ ወደ 70 ይባዛል ስለዚህ ዘካችን የምንሰጠው ሰደቃችን የምንሰጠው በተጨማሪ ለምን ትንሽም አይሆንም በዋህም በተምርም ለምን አይሆንም ምስኪኖች መርዳት አለብን ረመዳን ለሌላው ደስታ ሲሆን ለሌላው ወገን ደግሞ ሐዘን እንዳይሆን እኛው ራሳችን ጥንቃቄ ማድረግ አለብን ሌላው በልቶ ያደረ ሌላው በራብ ሲያድር አላመነም ይላሉ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ስለዚህ ካለን ቆርሰን መስጠት አለብን ሌላው ስራ ላይ መበርታት አለብን በጧት ጊዜ የተጠቀም ለምሳሌ ሰው ሰሁር ሲበላ ለሊት መጨረሻ ላይ የምትቀመስ ምግብ አለች በረካ አላት አሉ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም እሷን ስትቀምሱ በሷ ሞራል የሆነ ነገር እንስራ ዝም ብለን ተጠቅለል መተኛት የለብንም ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም የኛ አሪያና ሞዴል የሆኑት ጦር መሪ ነበሩ ረመዳን ውስጥ ያ በረሃ ውስጥ ያረብ በረሃ ታቃላችሁ እሳቸው ብቻ አይደሉም ሰለፎች በሙሉ ትላልቅ ስራ እየሰሩ ነበር እንድንንቀራም ኢባዳ ሲባል ሁለት ኢባዳዎች አሉ ግለሰብ ላይ የሚቆም ኢባዳና ሙታአዲ ወደ ሌላ የሚጠቅም ሌላ ህብረተሰብ የሚጠቅም ኢባዳ አለ የትኛው ይበልጣል ካላችሁ ለሌላ ሰው ምን ተርፈው ኢባዳ ምን ጠቅመው ኢባዳ ይበልጣል ስለዚህ ለዛ ነው ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም የኔ መስጂድ ውስጥ ኢቲካፍ ከሚቀመጥ የአንድ ሰው ሐጃ መውጣት ይበልጣል አሉ ነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም መዲና ኢቲካፍ ለመቀመጥ ማን ብዙ ሰዎቻችን ጉጉት አለን አላህ ይወፍቃችሁ ለምን ከኡሙራችን የተወሰነ ጊዜ ስለሚመጣ ይታወቃል ግን እንደዛም ሆኖ የአንድ ሰው ሐጃ እዚው ካወጣክ መዲና ውስጥ ኑረ የነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መስጂድ ውስጥ ኢቲካፍ ከምትቀመጥ ይበልጣል ስለዚህ እኛ አመራሮችም ሆነን ሌሎች ሁላችንም ባለን የሥራ ድርሻ ላይ በተለይ ሰውን ለመርዳት ሙስሊሞችን ለመخدም በተለይ ወጣቶች መበርታት አለባችሁ አላህ ረመዳን መጥቷልና እንቅልፋችሁን ቀንሳችሁ አንዳንድ ያው እንግዲህ ዲካም ይሰማልና ከዲካም ላይ ደግሞ ሌላ ኢባዳ ስትጨምረው እንደዛው አጅሩም ስለሚበዛ በርትተን መስጂድ መካደም አለብን ምስኪኖችን መርዳት አለብን ይላችኋለሁ ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم اجمعين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفرة والمشركين ودمر اعداءك واعداء الدين اللهم فرج همنا ونفس كربنا اللهم اجعل هذا الشهر المبارك شهر فتح ونصر لمسلمي إثيوبيا وللعالمين كلهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك العفو والعافية من كل بلاء ووباء برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون